تفتحي لي، كل مرة بتعيطي وبترعبيني. شو في؟ شو صاير معك؟ روقي روقي شوي. شو في؟ انا بدي اخبرك شيء حلو. تفضلي خبريني. انت بتعرفي الفيديو القديم يلي عملناه تاع رومي؟ ايه شو بو؟ المتابعين كتير حبوه وكتبوا لنا بال comment انه البس ثياب رومي. لا عن جد؟ ايه ليش؟ شو في؟ انا فاضيت لك الك ولثياب رومي وفلوجات رومي وما بعرف ايش. قومي روحي حلي عني، انا مالي فاضية، مالي فاضية. اطلعي اطلعي اطلعي، روحي روحي. خي تعي تعي، خدي الكاميرا. الله معك، ما ناقصني غير اسوي فلوجات رومي وبطيخ. ايه رايحة. البيت. ها يا الله، ليه هيك ماما عملت فيني؟ خليني هلا اروح عند خلودة. خلودة يا خلودة، خلودة خلودة خلودة. شو بك؟ ليك يا خلودة، هلا انت بتعرف الفيديو القديم يلي انا صورته، بتعرفه انت؟ لك ايه ايه اكيد بعرفه، يعني كيف ما بدي اعرفه؟ هلا المتابعين وقت انا نزلت الفيديو القديم طلبوا مني انه البس ثياب رومي، شو رايك؟ ثياب رومي؟ ايه. ايه لازم تلبسي، عشان انطلب. طب يلا يلا خلينا نروح. يلا نجيب ثياب رومي. ايه ايه يلا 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 يا خالد روح. يلا. ها yes انا كثير متحمسة. يلا هلا خلينا نروح. ها يلا روح. ها. yes انا كثير متحمسة. هلا المتابعين هيك طلبوا منك؟ ايه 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 وانا كثير متحمسة، بتعرف ليش؟ طب بتحبي رومي؟ ايه وبحب المتابعين وبحب انه يكتبوا لي بال comment. خلي يكتبوا لك. طيب شو بدهم الفيديو الجاي؟ okay اكتبوا لي بالفيديو الجاي شو بدكم البس. بهذا الفيديو اكتبوا للفيديو الجاي. ايه يلا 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 روح روح. غفران. شوفي. ما تطلعي قدامك. ليش؟ ما تطلعي قدامك، ما تفرجي المتابعين. لا بدي ارجيهم. ها يا الله، لك مو هاد، مو هاد الشيطان. يا الله شو عم يعمل هون؟ ما بعرف ما بعرف. لازم نقضي عليه. صح. لا يا خالد ما بدي ما بدي، بتعرف ليش؟ لانه انا بدي اروح على حفلة رومي وما بدي اعمل مشاكل. يا الله جمدنا. يا الله لك ما فيني ما فيني، خلص صار يحركني. يا الله انزل يا خالد. طفي طفي يا خالد. غفران حاكي معه انا. 1 2 3. لا انا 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 بدي احكي معه. يلا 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 روحي احكي معه. مرحبا يا شيطان، شو بدك مننا؟ نحن رايحين على حفلة رومي، انت شو دخلك؟ روقي روقي، شو عم صير معك جرارة؟ لا ماني جرارة، بس انه بدي اروح على حفلة رومي وانت وقفت بطريقنا، شو لا بدك؟ ممنوع، احسن ما اقضي عليكم، روحوا انقلعوا من هون، تقضي عليكم. خالد على الخطة. يقضي علينا لك اهرب. على الخطة على الخطة، ما بيقدر يركض ما بيقدر يركض. تعالوا هون، وين رايحين؟ والله بقضي عليكم. ها ها ها. وينكن وينكن يا حلوين؟ يا الله. يا الله يا الله يا خالد، شو بدنا نعمل؟ انا كثير خايفة. ما بعرف شو بدي اعمل يا غفران. انا بدي اروح على حفلة رومي وما حدا رح يهمني. وانا بدي اروح، بس هذا الشيطان بده ياخذنا الموتير وما حنقدر نروح. يا الله انا ما بس انا بمشي ماشي، المهم بدي اروح اشوف رومي. هو كثير بعيد حفلة رومي. غفران طلع واقف على الموتير. يا الله لك شو بدنا نعمل يا خالد؟ خلينا نروح لعنده نحكي معه. ايه ايه انت هاي المرة احكي معه. ايوه تعي تعي بسرعة تعي. يلا يلا يا خالد روح. ها. شو؟ غفران رح احكي معه وقول له انه رومي هي اللي بعتتني، يمكن انه بيسامحنا شوي وخلينا نروح. لك لا هذا الشيطان كيف وقفوا عندك، عملت لك شو؟ خطأ. ثبت يا خالد، ثبت. فيني احكي معك بس 3 4 5 كلمات؟ ايه تفضل، 5 كلمات. نحن رايحين عن حفلة رومي وما بدنا نأذي حدا. لا ممنوع تروحوا، ما راح اخليكم. شو؟ ليش ما بدك تخلينا نروح؟ انا وياه رايحين ننبسط، ما هيك نجي ما نعمل خصك. مشاكل. هيك ما لك علاقة فيني. كيفك؟ اضربه يا خالد. نعمل خطة بسيسة. نحن رح نحكي كم كلمة مع بعض ونرجع لك. شو يا خالد؟ شو؟ غفران انا عندي خطة. okay؟ نثبت الكاميرا، okay؟ وانت بتمزحي معه شوي وبترفعي كف، هو بخاف من الكفوف بيقلب على الارض، وهسه يقلب على الارض وندور الموتور نضل داعسين. يلا على الخطة. يلا يلا ثبتي ثبتي الكاميرا. يا خالد يلا ليش جيتي لعندي؟ شو بدك؟ بعد من هون روحي. عم تضربيني؟ غفران يلا اطلعي اطلعي. يلا يلا يلا. وين راحوا؟ عم تضربني هاي والله لا عليكم. ماشي انا الشرير هون. ماشي هلا انا رح ادور عليكم اشوف وينكم. انا رح اختفي، 1 2 3. هلا انا اختفيت. يلا يلا بسرعة بسرعة يلا هربنا منها يا غفران. ايه ايه خالد كيف هيك؟ شوفوا هونيك، هو كيف وصل لهنيك؟ كيف يا غفران؟ بدنا نروح على البيت، كيف بدنا نروح؟ ما بعرف. طب خلينا نرجع نواجهه يا خالد. شو بك؟ خالد ليشوفي دقيقة دقيقة يا خالد، شو بك؟ لك شو بك؟ يا الله، لك الموتور كان واقع يا خالد، يا خالد، لك يا خالد، يا الله يا الله، لك شو بدي اعمل خالد؟ صحصح معي. شو؟ لا تقولها يا الله، الشيطان هونيك وخالد هون. يا الله الشيطان شو عم بيعمل هون؟ يا الله جاي عنا يا غفران. يا خالد يلا قوم، لازم يا رب. يا الله غفران شوفي، أنا سمعت من رومي، إيه أنا سمعت من رومي إذا خبطناه بهاي الوردة ببعد عنا وبيروح. خلينا نخبطه فيها ونجرب. يلا يلا يا خالد روح. إذا كمشها بإيده كأني ما استفدنا شيء. يلا غفران شو؟ يلا 1 2 3. إيه okay okay. لا لا رح أحكي معه. شو بدك؟ ليش عم تلحقنا خير؟ أنت كيف وقفت هيك قدامنا؟ يا يا يلا اهرب اهرب يا خالد، ليك عم يدوخ عم يدوخ. لك يلا يلا اطلع روح روح. انا على الارض. شوفي انا ليكو ليكو ليكو. يلا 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 روح روح يا خالد. في لسه بيجاني، يمكن انا لمسته. ايه ايه يلا اهرب اهرب. لقيت هيدي الوردة معي. عن جد عن جد لازم نروح نقلها لأمك. ايه ايه يلا خلينا نروح يا خالد، يلا بسرعة بسرعة. غفران شو؟ سؤال. شو؟ انت ما كنا رايحين، لازم نروح عند حفلة رومي. صح يلا بسرعة بسرعة خلينا نروح. ان شاء الله ما يطلع لنا بوشنا كمان. ايه ايه ان شاء الله ان شاء الله يضلوا قضية. يلا لازم يكون ضلوا قضية. اكيد اكيد يا خالد. يا الله كيف رجع عامي غفران. يا الله انا ما بقى بدي اروح على حفلة رومي، انا بدي انا بدي اروح لانه في صعيدة الشياطين هونيك وانا كثير بحبها. ما هي هي رومي صعيدة الشياطين. يا الله طلعي على اساس ما شايفينه، طلعي وين متخبي. يا الله يا خالد. شفتي؟ خالد انا ما بقى بدي اروح، انا بدي اواجهه واقضي عليه واخلص من هذا الشيطان كل العالم. وانا كمان غفران. شو؟ روحي جربي وتضربي معه. يلا يلا يا خالد. يلا يلا يا خالد انا رايحة لعنده. غفران اضربيه كف دغري. ما قدرتي؟ يا الله عم تضربي على الكف. يا الله يا الله يا الله يا الله. روحي طيري. غفران شوفي شو موجود هون. يا الله يا غفران، هون السيف او هداك هو الشيطان، هذا السيف وهداك الشيطان. غفران يقدر خالد. شو؟ هو ما عم يقدر يجي لانه مو هون السيف، هذا السيف بيحمينا. انا عم بقول شو كان عم يعمل هون، عم يدور على السيف يا غفران. غفران خدي وكمشي بايدك. انا رح احاول اعطيها خالد. يلا الله عم تكهربي. يلا يلا هذا ما عم تقدري؟ يا خالد فكرني انا الشيطان، هذا السيف. يا الله جربي، طيب جربي احمليه يا خالد. يلا تعي. يلا غفران شو حجرب احمله. يلا يلا يا الله يا الله. غفران شو؟ اكيد كانت عم تعمل مشكلة هي والشيطان. لا اكيد هي حطت لنا اياه هون لانه بتعرف انه عم تتخانق مع الشيطان. اكيد هي كانت بتعرف انه طلع لنا الشيطان لهيك حطته هون. ايوه غفران شو؟ ما بيقدر يقرب. يا الله يا الله شو؟ يلا شوف شو عم يلا نقضي عليه يا غفران. يا خالد انت حاول اقضي عليه وانا رح احاول. يلا يا خالد. تو يا الله كيف هيك؟ يا الله برافو برافو، خدعتيه. تقدر عليه هيك يا خالد. غفران لازم نلاقي معه حل بسرعة. خالد ثبت وشوف شو رح اعمل. يلا. قوة رومي. لا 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 ما تضربي. برافو يا غفران. اوه راسي راسي. انا بعرف مثل بس يدوخ بيختفي يمكن. العصا تبعيته. يلا غفران حاخفي بعصايته لانه ما بيختفي الا بالعصا تبعيته. جيب القوة تاعيته والقوة تاعت رومي. ها برافو يا غفران. يلا يلا خلينا نروح. خلينا نروح لعند امك، انا ما بقى بدي. خلينا نكبها العصاية لانه شريرة. ايه انا بدي اخلي معي. لا وانا خدي هاي خليها معك كمان، كمان ما يرجع يطلع لنا مرة ثانية. غفران ماشي نروح على البيت، ماشي نروح على البيت. طلعي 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 يا غفران. يلا يا خالد يلا. طلعي طلعي طلعي. غفران شو؟ حنروح نقول لامك وانا بطل بدي اروح عند رومي. يلا. وانا كمان يا خالد بطل بدي اروح عند رومي، وهدول السيوفة كثير قوايا. هاي العصا وهالسن. ايه. عند امك. خلينا نروح ونقول لها. يلا ها انا رح انزل يا خالد. يلا انزلي وانا رح اعيط لها. ماما يا ماما، يا الله وين ماما؟ تعي تعي شوفي نحكي شو صار لك. معنا على الطريق. ايه تعي نحكي لك شو صار. شو في؟ ماما كنا شو في؟ نحن ماشيين. ايه انك مستغربة من هون؟ شو هدول معكم؟ ما بتعرفي هدول لمين؟ لمين هدول؟ انت ما بتحضري رومي؟ لا ما بعرفها لرومي، مين رومي؟ هاي كتير مشهورة وحقول لك انا، هاي عصاية الشيطان. شيطان مين؟ تاع رومي. وهاي حسن لمين؟ لمين؟ لرومي سعادة الشياطين. يا الله هي منا هون، تخيلي يعني. كيف ساعدتكم؟ عطتنا السم تاعها، فيها كتير قوة. وهاي قشطناها للشيطان. ايه وشو صار معكم ليش؟ كنا عم نمشي قام لقينا الشيطان، قام هربنا منه، قام هربنا منه. خالد شو؟ الصوت. ما في صوت، خلينا نروح هونيك ونتخبى. تعي بسرعة. خالد الصوت. لك شو في؟ شو هالصوت؟ صوت شيطان. شو هالصوت؟ ما بدي اتحمل. إذا بتعطوني العصاية تبعتي رح خرب البيوت فوق راسكم. ها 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 ها. هخرب البيوت فوق راسكم. يا الله انا ما بدي اعطي اياها. عطي السحب العصا، عطي السحب. يا الله يا الله وين راحت؟ يا الله وين راحت؟ يا الله ليكو الشيطان وينه؟ أنا سحبت. انت لانك كبيرة. الشيطان وراكم. لانه انت كبيرة. وفي واسطة شو بتقول رومي؟ ايه بتقول إذا كمشت السيف تاعي حج كبيرة أكيد حتقضي على الشيطان. ما في إلا أنت كمشي. انا ما بعرف. لك انت قوية. أنت بس عليك أنت كمشي هيك تعملي له بعد من هون الشيطان. هات لشوف. تقولي 3 مرات بسم الله بسم الله بسم الله. طيب امشوا قدامي يلا. امشي امشي امشي. خلينا نهرب يا خالد. شو بدك يا شيطان؟ لا يا الله. أخذ سيف رومي. هربي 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 هربوا هربوا، الشيطان لحقنا يا الله. اركضوا اركضوا. رح نجيبه هون على الساحة، انتوا الاثنين لازم توقفوا بالنص كرمال تتخانقوا. شو بدنا نعمل؟ ولنشوف مين اخر واحد بده يربح. يلا يا شيطان يلا هونيك. معه. العصايات. لازم تلعبوا لعبة وبعدين العصايات، انه تبرموا ورا بعضكم. عصايات سحرية قصده. يلا. ها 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 ها. والله لا أقضي عليكم أنا. يلا. أنا يا الله. تعي يا ماما انت قوية. ماما. هكون يلا اختفي. يا الله. قولي قلت لك عليه بسم الله. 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 راح. خطوة أخيرا على الأكيد هالمرة راح، لأنه بتعرفي ليش؟ ليش؟ قلنا بسم الله 3 مرات. صح. يلا. شو بدنا نساوي؟ طلعي ورا. يا.